السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عندك وصلة شحن مقطوعة بالمنظر ده ومش عارف تحلها ازاي او تعالج الموضوع ده ازاي، هقول لك على طريقة جديدة وجميلة وفكرة بسيطة قوي قوي هتخلي لك الوصلة ديت كأنها لسه جديدة زيرو. ركز معايا، هتجيب فتلة خيط زي كده، فتلة خيط اهيت، وهتبدأ تلفها على المكان التالف ده، تلف كده بالمنظر ده. شايفين المنظر اهو؟ بتتجمع تاني اهيت معانا، بتتجمع تبدأ تلف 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 كده جامد. خيط ابيض اهو نفس اللون بتاع الكابل اللي معانا كده، تلف عدد لفات كتير كده اهوت بالمنظر ده. اتجمعت معانا، القطع اتجمع معانا تجميعة كويسة جدا، افضل من السلوتيب، وهتبقى طريقة كويسة اوي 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 اوي. زي ما انتم شايفين، واروح قاطعين كده خلاص، واجيب امير واروح جاي حاطط الامير على الخيط. بس